وطبعا مش هننسى عيدية الخسيس صبحي، لان انا عارف كلكم هتقولي في الكومنتات فين عيدية الخسيس صبحي. عيدية الخسيس صبحي اهو، جبت له ده كله دي لوحده عشان تعرف ان انت خسيس. انا مدلعك حتى في العيد، ما نسيتكش والله. لما لقيت نفسي عيدت على الناس قلت ازاي ما نعيدش على صبحي. يلا ده كله ليك يا خسيس، يلا عيدك مبارك. دلع نفسك يا خسيس، خد. انا ايه عارف ان لو اديتك مصروفك والهدية في ايدك هتنزل تصرفها على كلام فاضي، هتروح المراجيح وممكن عليك مأجر لي سكوتر وتجيب لي بلوة. فقلت لا، انا اجيب لك بفلوس هديتك حاجة تاكلها. يلا يا خسيس، كل ده اضربه يا عم، كل يا عم، الف هنا يا عم. مرضيين؟ هديته اهي، هدية الخسيس صبح اهي، والله ما قصرت. لبس عيد اهو جبت له، هدية جبت له، يعني قسما بالله اهتميت بيه اكتر ما اهتميت بنفسي. مرضي يابا؟ كل يا صبحي، دلع نفسك يا صبحي، ما قصرتش. خلاص ما بيتاكلش الكيس، ما تفضحنيش قدام الناس، يقولوا الناس حرمك دلوقتي. كل الف هنا يا خسيس. مرضيين؟ مرضيين كده عشان تقعدوا تقولي فين في الكومنتات فين هدية الخسيس، فين الاوتفيت بتاع الخسيس. كده انا ما قصرتش مع الخسيس، هدية واوتفيت. انا ممكن كنت اديت له هديته في ايده وينزل يجيب اللي هو عايزه لنفسه، بس انا قلت ده خسيس يعني ممكن يأجر سكوتر، يروح المراجيح، يأجر مكنة ويعمل بيها حادثة ويجيب لي نصيبة. فقلت ما ينفعش، فقلت اجيب له بهديته يعني ده. ماشي، يلا كل عام وانتم بخير. والخسيس صبحي بيقول لكم كل سنة وانتم طيبين.